نريد نناشد الحكومة الغير شريفه. اذا هم يخافون الله راح يسوون بوتيته. اذا هم يسوون بوتيته نديح. هاي شنو هاي؟ هاي بوتيته مو ذهب. مو ذهب والله.